اخوان، السلام عليكم، مساكم الله بالخير. يعز علي والله العظيم وبالله الكريم، يعز علي ان انشر هيك مقطع، ويعز علي وزحمه علي من اشوف هيك منظر مدخل الناصريه من جهة تل اللحم. هاي مدينتي، هاي تاج راسي، هاي عنواني، هاي فخري، مو بس مال هيك منظر. والله العظيم استحي، قسم بعلي بن ابي طالب فشل يا اخواني. شو يصير بها اذا مثلا اعطي محرم، ذاك المحرم ال 20 متر، 30 متر، 15 متر، منظر راقي، وطي ورود وطي اشجار. يعني هذا مدخل ناصريه، تستاهل مدينة ابراهيم الخليل، خليل الله. هاي مدينة الشعر، مدينة الكرامة. والله يعز علي ان اشوف هيك منظر، لين زحمة من يجينا ضيف يجينا ويشوف هذا المنظر يقول هذول انها الناصريه. شوف منظر هذا، مو زحمة مو فشله. فانا اطلب منكم بحق ابراهيم الخليل عليكم، كون تعطونا محرم حلو، ورود حلوة، اشجار حلوة تليق بمدخل مدينة الناصريه. الله يستر عليكم بحق محمد وال محمد. اخوكم وخادمكم ابو حسن، والقلب محترق عليكم وما يهون علي يشهد علي بن ابي طالب كلمة واحدة مو زينة تجي على الناصريه. سلامة سلكم ان شاء الله اخواننا الاعزاء. واطلب من اخواننا الاهالي ان يحترمون محرم الطريق ويشيلون اغراضهم، واطالب من اخواننا تاج راسنا ذوي الاختصاص والسادة المسؤولين ان يهتمون بمحرم الطريق ويطبقون قانون الطرق والجسور. محرم الطريق هو 50 متر، وللاسف الشديد نفس الجزره ايضا مقصين من الجزره مطينها، يعني جدا شوف مساحة جدا بسيطة، وما يعطون عرض للشارع من محرم الطريق. وهذا اللي دائما انادي عليه واكد عليه، يعني ما اعرف شنو السبب، ما اعرف نحارب الطريق ليش، ما ادري. الدولة تحارب الطريق والمواطن يحارب الطريق، شنو السبب انا ما اعرف. والرسول الاكرم صلى الله عليه واله وسلم يؤكد خذوا من مساجدكم واعطوني مسالككم. احنا نحارب المحرم الطريق. شوف الجزره ايش قد صغيرة، قليله المساحة، بحيث من تسير السيارة يصير حوادث يا ابو حوادث. ليش ما اعرف، من كلا الجانبين. اسال من الله يستر عليكم حق محمد وال محمد. والله اخواني هذا بيتنا، هذا بيتنا، هذا فخرنا، هذا عزنا. ما ممكن واحد بيته اعز من مدينته، ما ممكن بيته اعز من وطنه، ما ممكن واحد تاخذ غيرته على ملبوسه وعلى سيارته وعلى ابنه، وما تاخذ غيرته على مدينته وعلى شوارعها وعلى ارصفتها وعلى محرماتها وعلى جماليتها. ما يصير يا اخواني، ما يصير والله ما يصير. بس هم قال عجبت لبني ادم لو اعطيته جبلين من ذهب لطلب الثالث. هسه شوف الحديث هذا بينه وبين الشارع 5 امتار، ليش ما اعرف. ابد اي محرم ماكو، والله اي محرم ماكو. شوف المشكلة، يعني يا ريت هذول متجاوزين ناس فقراء وبسطاء، يعني مئات الملايين، مئات الله موكلهم والله تارس دينهم. والله عجيب بالله العظيم عجيب. يعني 5 امتار، 7 امتار، 6 امتار، 8 امتار، 10 امتار، ماكو محرم دوم. وجي السايق يبتدي من يستدير يتورط. الله يسلمكم ان شاء الله ويستر عليكم.